اليوم نوجدوا أبن سباغيتي ب la sauce tomate، اقتصادي، بلا la viande hachée ولا اي لحوم، مع واحد الباذنجان بزاف بنين بالدرسه pané ومحشي بال fromage. نسخن شوية زيت مع مغرفه صغيرة زبده، كي تذوب نزيد 3 سنات ثوم نسكرفجهم، مغرفه صغيرة la tomate concentrée، فلفل احمر، شوية فلفل كحل، ونقليهم على نار قليله غير شوية باش ما يتحرقش الثوم ويولي مر. وهنا نحي قسم مغرفه كبيرة ونخليه على جهه، راح نخدم به la marinade تاع الباذنجان. نزيد حبه بصل والملح، كي يتقلى نزيد رطل طوماطيش، جاتني قيس 3 حبات متوسطين، قشرتهم وقطعتهم، مع زوج حوات كرافس، حبه زروديه كبيره. نغطيهم ونخلي طوماطيش تدبل. نعبز الخضرة والطوماطيش ب la fourchette ونمرق بكاس ونص ماء سخون، نخليها تغلي 3 دقائق. وهنا نقطع الورق تاع نص ربطه معدنوس، نزيدهم ونطفي على النار. نجوزو les pâtes. استعملت les spaghettis تاع la marque سفرة. هاد les pâtes عجبوني بزاف لانهم ما يلصقوش parce que مخدومين 100% بالسميد، وهاد الشيء اللي يخليهم يطيبوا على حبه. نحطهم يطيبوا 7 دقائق فيما يغلي، ومن بعد نحيهم من الماء ونحطهم مباشرة 2 دقائق في la sauce tomate فوق نار متوسطه. نجوزو الباذنجان pané، نقشرو ونقطعو en tranches، نفورو حتى يطيب ونخليه يبرد. وهنا الدرسه اللي كنت نحيتها نزيد لها الحشيش، الزيت، شوية ملح والكمون. وفي هاد الدرسه ما درتش فلفل دريس. نطلي الباذنجان من الداخل، نحط ال fromage في الوسط، نغلق الحبة ونحطها في الفرينه، البيض ومن بعد la chapelure، ونقليهم على نار متوسطه. هاد الوصفة بزاف سهله، جربوها راح تعجبكم.